السلام عليكم، مرحبا بكم في بيان تيك. غنديرو playlist جديدة ديال معلومة تيك اللي غنبارطاجيو فيها معلومات قصيرة وبسيطة ومفيده. غنشوفوا اليوم كيفاش نقدو نستافدوا من البث ديال les caméras IP ديالنا ونشوفوهم في الحاسوب. غنستعملوا جوج حوايج، غنستعملوا واحد l'application سميتها VLC اللي هي application قديمة ديال الفيديو وال audio، كانت بانت في اواخر ديال التسعينات، واللي هي open source يعني مجانيه. هاد l'application هادي VLC Media Player اللي نقدروا نتيليشارجيو من هنا. غتلقاو des versions بزاف على حسب le système اللي عندكم، كاين ال Mac OS، كاين Windows وكاين Linux. انا déjà متيليشارجي هنا، هادي هي l'application VLC. هاد l'application تقدروا تستافدوا منها حتى في الناس، بالنسبة للناس ديال IPTV يقدروا يشوفوا البث ديال القنوات على هاد l'application هادي. وغنستعملوا واحد البروتوكول اللي سميتو RTSP اللي هو بروتوكول ديال streaming en temps réel الذي يستعمل في بث الفيديو، في بث الصورة والصوت على المباشر. D'accord، غنمشيو نديرو ouvrir un flux réseau. Voilà، هنا غيطلع لينا le lien ديال RTSP ديالنا، ديال الكاميرا ديالنا اللي تيكون غالبا على هذا الشكل هذا RTSP. هنا تيكون login، ال mot de passe ديال الكاميرا ديالنا، l'adresse IP ديال الكاميرا ديالنا تكون بيناتهم هاد ال arobase، جوج النقاط، و le numéro ديال ال port ديال RTSP اللي تيكون غالبا 554. D'accord، بالنسبة للكاميرا ديالنا نحطو هاد le lien هذا RTSP login mot de passe adresse IP numéro de port و تنوركو على lire. Voilà، تبان لك l'image directement ديال الكاميرا IP ديالك. تنظن هاد المعلومة غتفيد بزاف ديال الناس، علما ان بهاد الطريقة هادي تقدوا ديروا حتى البث المباشر ديال الكاميرات ديالكم سواء في فيسبوك، يوتيوب و les autres plateformes de streaming. شكرا وان شاء الله نشوفكم في حلقة اخرى من بيان تيك.